فيديو النهاردة فيديو ميزانية خطيرة جدا جدا جدا. ميزانية ال1500 في خلال 12 يوم، فاضل على الشهر 12 أو 13 يوم. تعالوا نعمل ميزانيتنا ب1500 شاملة كل حاجة. بس قبل أي حاجة يلا نصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله. تعالوا شوفوا ميزانيتنا الخطيرة النهاردة فيها ايه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. النهاردة فيديو جديد، فيديو ال 1500 جنيه الميزانية لحد الشهر اما يخلص، شاملة الفطار والغدا والمنظفات والخزين وكل حاجة. بس قبل اي حاجة، دي قناتي، دي قناة ام يوسف. يا رب القناة تعجبكم وتنول اعجابكم. بقدم فيها روتينات، وبقدم قصدي فيها ميزانيات، وبقدم فيها ازاي نحوش، ازاي ندبر، ازاي نشتري ذهب. كل ده في ميزان في القناه دي. فيا رب لو القناه عجبتكم وتنول اعجابكم اعملي لي لايك للفيديو، ما تستخسرهوش فيا، واشتركي في القناه لو انت لسه ما اشتركتيش. وتعالوا نبدا الفيديو بتاعنا النهارده بالصلاه على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله. وتعالوا شوفوا الفيديو بيتكلم عن ايه. بصوا بقى يا بنات، اول حاجه كده انا معايا 1500 جنيه، عايزه فطار وعايزه الغدا وعايزه المنظفات وعايزه كل حاجه، وباقي على الشهر 13 يوم. اعمل ايه يا ام يوسف؟ تعالي هنا عندي هنا اقول لك تعملي ايه. هاتي ورقه وقلم واعملي كوبايه الشاي بتاعتك او كوبايه النسكافيه بتاعتك وتعالي معايا. اول ما باخد ال 1500 جنيه بفنطهم. يعني ايه بفنطهم؟ يعني انا هقسم ميزانياتي، هقسم الخزين بتاعي، هقسم الخضار بتاعي، هقسم اللحوم، هقسم المنظفات، هقسم حاجة الفطار. طيب نعمل ايه؟ بصوا بقى، انا بمسك فلوسي بفنطها. هاخد 300 جنيه كده يا بنات، اروح نازله رايحه عند البقال او عند العلاف، اجيب عنده رز، مكرونه، عدس بجبه، كيس سمنه اللي هو النص كيلو، ازازه زيت، عدس اصفر، شعريه. واجيب من البهارات 10 10 10 10 بقى، فلفل، كمون، كزبره، شطه، ملح كده. تمام. اعمل ميزانيه الخزين بكام يا ام يوسف؟ اخد 300 جنيه معايا، اخد 300 جنيه معايا. 100 جنيه هيبقى السمنه والزيت، ازازه الزيت في حدود 50 او حاجه و40 48 او كده، او لو ب 53 ولا حاجه. وكيس السمنه النص كيلو في حدود 43 كده 44. المهم هاخد 100 جنيه سمنه وزيت. تمام. ال 200 جنيه اجيب 2 كيلو رز، اجيب 2 كيلو مكرونه، اجيب الربع عدس بجبه، ربع عدس اصفر عشان اعمل كشري، اجيب شعريه، اجيب من البهارات ب10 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 ان انا امشي دنيتي ال 13 يوم ايه دول. ادي انا كده عملت ميزانيه الخزين ب 300 جنيه، عملت ميزانيه الخزين ب 300 جنيه. واجيب طبعا كيس ملح. طيب انا كده خلصت الخزين بتاعي. لازم يكون عندي رز ومكرونه. ما انا لو عندي لحوم وما عنديش الرز والمكرونات كاني ما عنديش حاجه. خدوا بالكم كانك ما عندكيش حاجه. طيب يبقى احنا اهم حاجه نجيب الخزين بتاع بيتنا. طيب تعالي بقى، انا كنت عامله ميزانيه ال1000 جنيه قبل كده بس ما كانش فيها خزين، كانت لحوم ومنظفات وخضار. اما انا ده ب1500 عشان الطلب مني يكون فيه امشي بيهم ال 13 يوم كل حاجه، شامل كل حاجه. طيب تعالوا بقى نشوف ميزانيه الخضار. الخضار بقى اخد 150 جنيه وانزل السوق. ما انزلش بالفلوس كلها، ما تنزليش بالفلوس كلها. انا نازله اجيب عند بتاع الرز اخد ال 300 جنيه، راح الخضار اجيب خضار من السوق اخد ال 150 جنيه. بس كده، ما اخدش بزياده عشان ما اضيعش المصروف واهدره وارجع اولول واقول الفلوس مش هتكفيني. زي ما بقول لك كده، خدي ال 150 جنيه هتجيبي بيها ايه؟ تعالوا بقى، هاتي قوطه. القوطه الكيلو ب 8 جنيه دلوقتي، ولو دخلتي في السوق ورحتي اخر النهار الكيلو ونص ب 10. هاتي قوطه، هاتي بطاطس، هاتي خيار، هاتي فلفل، هاتي بصل، هاتي توم، ربع كيلو توم، هاتي قرنبيطه، القرنبيطه ب 20 جنيه. هاتي لك كرنبايه حلوه ب 20 جنيه كده عشان هنجيب دلوقتي لحوم وخضار وهنطبخ. يبقى اعمل ايه؟ 150 جنيه خضار. الخضار سعره اليومين دول حلو في السوق يا بنات، سعره حلو اليومين دول. فهتجيبي ايه؟ هتجيبي ب 150 جنيه خضار. تمام. يبقى انا جبت ب 300 جنيه خزين، جبت ب 150 جنيه خضار، ادي كده 450 جنيه. تعالوا بقى اللحوم. هعمل ب 750 جنيه لحوم. ب 750 جنيه لحوم يا ام يوسف هيكفوا؟ هيكفوا. تعالى اقول لك هتعملي ايه. اول حاجه كده هروح عند بتاع الفراخ اقول له هات لي فرختين كبار،
فرختين كبار وجنبهم وركين. لو احنا 5 افراد هنعمل زي ما انا قلت 100 مرة، كل واحد قطعة. احنا 4 افراد يبقى الوركين في وجبة، والفرختين هنقطعهم 4 8، وكل 4 قطع نحطهم في ايه؟ في كيس. طيب الفرختين، هجيب الفرختين، الفرخة دلوقتي بتعملها في حدود 160 جنيه، 160 جنيه، والوركين قولي 400 جنيه الفراخ، الفرختين زائد الوركين. تمام. عاملين 400 جنيه. طيب هجيب نص كيلو لحمه مفرومه. عايزه تطلعي من الفراخ، تجيبي فرخه تقطعيها وتطلعي من الفرخه التانيه الصدر وتعمليه بانيه، اعمليه. عايزه تعمليه فراخ وتطبخي عليه براحتك، انت حره، دي الحاجه اللي انتوا بتحبوها اكتر. تمام. لو انتوا بتحبوا البانيه اكتر، طلعي فرخه اعمليها شرايح، خليه يفسر يعني يطلعها لك، اعمليها شرايح بانيه، والباقي الوركين مع الوركين تقسميهم. فاهمين قصدي ايه؟ يعني مع الوركين تقسميها. احنا في وركين اهم، طلعي فرخه طلعي منها الصدور تعملي بيها بانيه، والباقي تقطعيه اجزاء، كل واحد قطعه وتقطعيها وتحطيها ايه في الفريزر. يبقى انت كده عندك 5 وجبات لو طلعتي الصدر ده، 5 وجبات. عندك نص كيلو لحمه مفرومه. طب هتقولي يا ام يوسف مش لازم، هاتي نص كيلو اللحمه المفرومه، بتنفع تعملي صينيه مكرونه بشاميل، تعملي صينيه مسقعه وتحطيها على وشها اللحمه المفرومه، صينيه بطاطس وتحطيها على وشها حته لحمه مفرومه. عصجي النص كيلو وحطيه في علبه وخدي واطبخي بيه. عملتي حبه مكرونه بصلصه لكل عيل كده، معلقه لحمه كده على المكرونه تطعمها وتخلي طعمها حلو، وفي نفس الوقت كانوا بروتين. تمام. هاتي نص كيلو كبده الشرايح ده ب 90 جنيه، نص كيلو السجق ب 90 جنيه. واحده كتبت لي هو ايه اللي نص كيلو سجق ب 90 جنيه؟ هو انت ما تعرفيش يا حبيبه قلبي ان السجق بيتباع ب 180 جنيه السجق البلدي؟ يعني تجيبي نص كيلو وجبه ب 90 جنيه، مش عارفه انت كده؟ نص كيلو ب 90 جنيه، هتجيبي نص كيلو هتعمليه وجبه مع حبه بطاطس وحبه مكرونه، تحمري رصه بطاطس بحته جبنه جنبها حسب ما انت عايزه. ونص كيلو الكبده الشرايح نفس الكلام، تقطعيها برضو، تخلي الراجل يقطعها لك شرايح وتدبليها وتعمليها بكبده كده وادي يوم كمان ب 90 جنيه. وتجيبي كيلو اجنحه ب 50 جنيه. يبقى انا اكلت كام يوم في ال 13 يوم؟ تعالوا بقى معايا، 5 ايام ويومين لحمه مفرومه، ممكن كمان 3 ايام لو انت عملتي ربع كيلو عصقتيه وحطيتي على وشه كده، ادي كده عامة 7 ايام، 8 9 10 ايام، 10 ايام لحوم، وهيبقى في 3 ايام نقضيهم كده. انتوا متخيلين بالالف ونص؟ طيب تعالوا بقى شوفوا المنظفات، نشوف المنظفات. كيلو مسحوق اوتوماتيك، عندك غسالة اوتوماتيك، هاتي كيلو مسحوق اوتوماتيك ومشي بيه دنيتك في ال 13 يوم دول. عندك الغساله اللي هي بتتفتح من فوق دي، هتجيبي كيس اللي هو ب 30 جنيه ولا ب 40 جنيه وتغسلي بيه. تمام. هتجيبي ب 20 جنيه صابون سائل يكفوكي لحد ما ايه اول الشهر. وتجيبي سلك مواعين، هتجيبي صابونه وش ب 15، كلوروكس الوان كلوروكس ابيض. هتجيبي مسحوق ومنظفات بكام؟ ب 150 جنيه. يبقى تعالوا بقى راجعوا معايا كده الميزانيه: 300 جنيه خزين، 150 جنيه خضار، 750 جنيه لحوم، 150 جنيه منظفات. يبقى كده التوتال كام؟ 750 800 900 1000 1350 جنيه. طب ال 150 جنيه بقى يا ام يوسف الباقيين هنعمل بيهم ايه؟ تعالى اقول لك بقى. هتنزلي هتجيبي بيض، هتجيبي 10 بيضات، هتجيبي 10 بيضات، ال10 بيضات ب 50 جنيه، البيضه بايه؟ ب5. هتجيبي 10 بيضات. هتجيبي علبه جبنه ب 40 جنيه اللي هي النص كيلو، علبه الجبنه ب 40 جنيه، ادي كده 90 جنيه. هروح اجيب ربع كيلو فول وادمسه واعمله ايه للفطار الصبح، الصبح ربع كيلو فلفل، واجيب عجينه طعميه من عند بتاع الفول والطعميه في اكياس واحطهم في الفريزر، واصحى الصبح كل يوم اطلع كيس الفول وكيس العجينه، وانا كده كده مدمسه الفول وبطاطسايه محمره جنبهم ونفطر. واجيب لبن، كده هيتبقى منك كام في حدود اللبن؟ هتجيبي لك كيلو لبن او كيلو ونص لبن تحطيهم في الفريزر، النص كيلو يكفيني على يومين. كل واحد كده كوبايه شاي بلبن، كوبايه شاي بلبن يومين، الكيلو في وسط ال 12 يوم. عشان ما تقوليش ده الفلوس مش هتكفي، عايزه تخلي اللبن لصينيه مكرونه بشاميل، نص كيلو لصينيه المكرونه، والكيلو تحطيه في الفريزر. الكيلو ونص دول ممكن تعمليهم كمان
3 4 ايام تفطري منهم انت وولادك. طيب يبقى انت كده جبتي بيض، جبتي جبنه، جبتي فول، جبتي عجينه طعميه، وجبتي اللبن بتاعك بال150 جنيه. يبقى انا عملت لكم الميزانيه ب1500 لمده 13 يوم تاكلي فيهم 10 ايام لحوم، يبقى عندك خزينك وخضارك ومنظفاتك كمان. لو انت عجبتك الميزانيه صوريها، اعملي سكرين شوت بيها، او اكتبي اللي انا قلته ده كله ومشي دنيتك عليها. وكل فيديو بقول لكم ما نبصش لعيشه حد. واحده بتاخد في ال 13 يوم 3 4000 جنيه هي حره، واحده بتاخد 500 جنيه امشي لك ميزانيتك تمشي بيها هي يعني كل واحد يعيش على قده، كل واحد في الدنيا يعيش على قده، عشان لو بصيتي لعيشه حد بيحرم عليكي عيشتك. ده اللي انا قلته في كل فيديوهاتي وهفضل اقولها في كل فيديوهاتي. كل واحد بيعيش على قده، كل واحد ما البطن ما بتتفتش. لو حمرتي بطاطسايه وبتنجانيه هتاكلي وتشبعي وتشربي كوبايه الشاي و100 فل و14، والحياه بتمشي، والحياه بتمشي. فالحمد لله رب العالمين، ربنا يديمها نعمه في حياتنا، نعمه الصحه اهم حاجه، الصحه اهم حاجه، وممشيينها ببركه ربنا. ولازم قبل ده كله تطلعي الصدقه. وانا قلت في كل فيديوهاتي ولو 10 جنيه، ولو 50 جنيه، ولو سندوتش فول، ولو حبه رز وبيضتين، لو حته بانيه وحبه مكرونه، اي حاجه، اي حاجه طلعيها صدقه، اي حاجه طلعيها صدقه. سيبكم بقى في رعايه الله، يا رب يكون الفيديو عجبكم ونال اعجابكم. ودي قناتي قناه ام يوسف، ويلا اسيبكم في رعايه الله مع الف سلامه في فيديوهات تانية كتير. باي باي.